هم اتقوا عليك الله معه نور نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب اديته هو ال 2000 جنيه دول خليهم انت دفعتهم المغرب ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا دي حكيتها قول لي اللي جبتها ها قول لي اللي جبتها ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا
ولكن جعلناه نورا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا نور على نور يا سيدنا. واعي يا صابر. هنا واعي يا سيدنا. بس يا صابر. ماني فور محطة. ولكن جعلناه نور سيدنا النبي. نورا نهدي به من نشاء من عبادنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا ولكن جعلناه نورا نهدي به من الله يفتح عليك يا سيدنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله يا قرآن. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط
عليك يا اسد. اشيل لك 300 من الحساب، ما تبصش كده، خليك هتدفع انا هتدفع. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في مشوار طويل، المشوار بتاعك طويل. عشان عندك مصلحة تخلصها ولا حاجة؟ السبب يعني جه؟ أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين ادينا بالغزال بقى. وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة
يحسب أن لم يره أحد لم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدراك ما عليك يا قرآن. خش على النبي واحلام النبي. خش على النبي محمد. خش على النبي. روح والله يسد الله يرضى عليك. خش على النبي حبيبي الله يرضى عليك سيدي. خش على النبي هدي. ان شاء الله. محمد. فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو طعام في يوم ذي مسغبة يتيما يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا مقربة ثم كان من الذين والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم
ليلة القدر خير من ألف شهر. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل يا سيدنا الله ان شاء الله على الجمال يا سيدنا ربنا يزيدك يا رب. سلام
عليك. الله الله يحفظك بالقرآن يا عم الشيخ محمود. عظمة عظمة. مال يا عم الحاج. سلام هي سلام